يا ناس راه ممنوع هذيك j'aime، هذه كما يقولوا هما باش المواطن يفهم. J'aime على فيديو نتاع اشخاص مصنفين في القانون الجزائري على انهم ارهابيين. نعاود نكرر، عندنا اساتذة جامعيين، عندي مهندسين، يعني قمة في الاخلاق، طاحوا بحسن نيه في هذا الخطا. يشوف منشور نتاع شخص في القانون الجزائري، القانون الجزائري حطوا، مانيش انا، القانون الجزائري صنفوا ارهابي، يشوف فيديو تاعو يدير له j'aime ولا ي partager مع واحد صاحبه. كاين هناك اعين لا تنام. هو يعتقد واحد ما راح يتبعوه. كاين اجهزة امنية متخصصة في ترصد. هذا يجيبوهم، راهم محكوم عليهم ب3 وب5 سنوات حبس. ولك الو الو. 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 إعادة البرقية المرجو تحديد موقع 41 41 برقية فوما كاين 41 مبلغ. إذا يشوفوني اليوم في الليل ها وإياكم يتحركوا. Attention، حذاري.